بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، اللہم اغفر لی وارحم، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ یا حی یا قیوم، یا حی لا یموت، یا حی لا الہ الا انت یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان العلی العظیم، سبحان العلی الاعلی، سبحانہ وتعالی، سبحان القائم الدائم، سبحان الحی القیوم، سبحان الحی الذی لا يموت، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذہ سنة ولا نوم، لہ ما فی السماوات وما فی الارض، من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک، وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، انک علی کل شیء قدیر۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ، هو الرحمن الرحیم۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، سبحان اللہ عما یشرکون۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور، لہ الاسماء الحسنى، یسبح لہ ما فی السماوات والارض، وہو العزیز الحکیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون،
كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان العلي العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت أستغفر الله ربي وارحم